السلام عليكم. اليوم معكم ابو عبد الله، بنكلمكم على اللوح الطاقة الشمسية. بعض الاخوان سألوني عندي اللوح ما يشحن، ما ادري فيه، وقف فجأة. فنجي من خلف اللوح ونفتح العلبة ونغير الدايود. هذا اسمه دايود، لكن المحلات اغلبهم يسمونه فيوز. تغير الفيوز هذا اللي تشوفه محترق مباين لونه اسود، تغيره ويشتغل اللوح معك من جديد، ويطلع ما يحتاج زي اول يشحن. فاغلب الالواح اللي ما يشحن نهائي معناها في ضارب فيوز او دايود يسمونه. وحياكم الله ودعواتكم.